حبيباتي، يا زول اللوان، صباح الخير، مساء النور والورد والياسمين. نتمنى راكم كامل ملاح ومهنيين وانتم تشوفوا في هالفيديو. نقولكم مرحبا بكم في قناه ديفا كوين دي زيد دي دون نوفيل فيديو. روتين تاع اليوم راح يكون بزاف شباب، راح نديكم تحوسوا معايا في واحد المغازا ماروكان اللي جاي في باريس. وثانيك حبيباتي راح نعطيكم واحد الوصفات اللي هما بزاف بنان اون بليس دو سا ساهلين. جيسبر باك راح تريحوا معايا حتى لافا هكا باش تشوفوا كلش. قبل ما نروحوا نشوفوا هالفيديو ما تنساوش المشاركه في القناه، لي لايك ولي كومونتير باش تشجعوا فيا. بلا ما نطول عليكم نخليكم تشوفوه. فوالا هنايا رانا ديبي دابريميدي، راهي الوحده وعشرين. ديت بناتي للمسيد بعد ما فطروا بيان سور. ما نويتش نفيلمي هذا المومون بصح كم شفتهم شايدين يديهم هكا وحده مع وحده اخرى، دونك قلت والله غنفيلميهم. هنايا رانا قدام المسيد وغير نحطهم نعاود نولي للدار ونبريباري واحد الكاطو اللي قلت لكم عليه بزاف هايل وبزاف ثاني ساهل التحضير. رايح تشوفوا معايا كيفاش نديرو. واش نسحقوا في هذا الكاطو؟ راح نسحقوا 2 حبات تاع بيض، نص كاس تاع السكر، ان ساشي دو فاني، نص كاس تاع الزيت، ونص كاس تاع حليب. ومن بعد راح تخلطوا كلش بالفوي. كي تخلط كلش رايح نضيف كاس ونص تاع الفارينه مع ان ساشي تاع الخميره الكيميائيه. باغ كونطخ هنايا الخميره الكيميائيه غبلتها مع الفارينه هكا بلا فاصون. هذه راح يجيكم الكاطو تاعكم خفيف وبيان ليس. وهنايا استخدمت الباتور باسكو كنت شويه مزروبه، مي دابيتود نخلط بيديا الكاطو تاعي يخرج لي شباب. دونك نتوما ولا ما عندكمش الباتور سي با بروبليم، تقدروا تخلطوا بيديكم راح يجيكم الكاطو تاعكم بزاف هايل. فوالا ما عليكم غير ديروا لاباط تاعكم في سنيوه اللي تكون ديجا بوري اي فاريني وتدخلوه للفور هكا كابوبري نص ساعه. اي بيان سور الفور تاعكم لازم يكون بيان ريشوفي ا لافونس، دونك شعلوا له افون اللي تروحوا ديروا هاد الكاطو. وكاع لي كاطو اللي عندهم لي ليفر شيميك لازم هكا. فوالا دوكا راح نبريباري لا كريم اللي راح نديرها فوق هاد الكاطو اون اتوندون لي يطيب. سحقوا فيها كاس تاع حليب، مغرفه كبيره تاع السكر مع مغرفه كبيره تاع المايزينا، ومن بعد تخلطوا كلش حتى يذوب لكم بيان هذاك السكر وتشوفوا لي زانغريديون بيان ميلونجي. وتدوا هاد الكاسرونه فوق الفورنو وتكملوا تاني تخلطوا، تقعدوا تخلطوا حتى تشوفوا هاد لا كريم ولات ايباس. رايح دونك ديروا هنا ان كريم باتيسير، بصح ماشي غير هذه اللي رايح ديروها في الكاطو، رايح تضيفوا على فان لا كريم فريش. دونك هنايا راني غطيتها مليح بالفيلم اليمونتير، وكي خلاص بردت شويه ضفت لها مغرفه كبيره تاع لا كريم فريش مع ان كولورون كي باز دو بانان. فوالا ودوكا رايح نخلط ثاني بالباتور هكا باش تولي لا كريم تاعي بيان عقده. وهنايا بيان سور استخدمت لا كريم فريش كي اونتيير هكا باش تشد لي هاد لا كريم، خاطرش لو كان ديروا اون كريم كي ني با اونتيير كي فلويد ما رايحش تشد لكم. ودوكا نقولكم لا الكاطو تاعكم سخون ما ديروش لا كريم تاعكم تو دو سويت، ولا الكاطو تاعكم الا يو لو طون دو بيان سو ريبوزي اي بان تقدروا ديروها. انا كان سخون صافي درتها في الفريجيدير وكي بردت خلاص كومبليتمون راني نحيتها. وهنايا كيما راكم تشوفوا الكاطو تاعي راه طاب بيان كوم الفو. باغ كونطخ دابيتود ماشي مولفي يجيني هكا، ما فهمتش علاه. ما راحش نقول لكم ما عنديش صهر باسكو ما نامش بهاد الحوايج هنايا. سي جوست كو كاين حاجه اللي ما درتهاش كوم دابيتود ومازال برك ما على باليش. بالك سي لو فيت كو جي يوتيليزي لو باتور باسكو دابيتود كيما قلت لكم نديرو بيدي، نحرك كلشي بيدي. فوالا البنات دوكا رايح ندير هذيك لا كريم فوق الكاطو. على بالكم جات روعه روعه واش نقولكم، والله غير تهبل. مانيش نقولكم خاطش هذا الكاطو انا اللي درتو، مي سيوها وقولوا لي رايكم. فوالا دونك راني خلاص درتها هنا. ودوكا ديكوريت برك بشويه تاع تشينا كيما راكم تشوفوا. بيان سور درت لها نواه كوكو من الفوق.
وماشي اوبليجي ديكوريو هاد الكاطو هكا، مي تقدروا ديروا اي حاجه اللي تحبوها وباي حاجه اللي عندكم في الدار. تقدروا باغ اكزومبل ديروا دي بيبي دو شوكولا، تقدروا تسوبوا ديروا برك بالكاكاو، تقدروا ديروا تانيك لي فيلي داموند، وميم تقدروا ديروا دي فرمي من الفوق، راح يجيكم على بالكم بزاف بنين. واش نقول لكم فور هاد الكاطو. وعلى بالكم ميم الكاطو وحده سون كريم جا فريمون خفيف جامي. حتى اليوم درت كاطو خرج لي هكا ابارك كيما قلت لكم ما جانيش بزاف ايبي كيما مولف يجيني دابيتود. ودوكا نقول لكم كيفاش جا. شوفوني كي القطن راه يعني تقطع وحده، ولا كريم ثاني جاتني ما شاء الله. سيوها في دياركم ورجعوا لي بالخبر. وهاد الكاطو مولفه يجيني بزاف بومبي وطالع، بصح اليوم كي رحت نفيلمي لا بصح ماشي من العيب اللي راح نقول لكم ما عنديش الزهر ولا انا ما نمش كاع بهاد الحوايج. الزهر انا نشوف بلي حنا اللي نخلقوه صح. ميم سي دي فوا هكا نديروا المستحيل باش نلحقوا الحوايج اللي نحبوهم، صح لا كاين حوايج بالك نغفلوا عليها ولا ما درناهمش كيما لازم يتو حنا نقولوا بلي ما عندناش زهر. بيان هاد الحاجه رجعتو سامبلومون المكتوب، خاطرش هاد الكلمه ما عنديش زهر تسمى حاب يقول غلقتوا كاع البيبان عليكم، وهي ماشي صح. خاطرش هاد الدنيا كيما يقولوا تجارب، خطره ننجحوا خطره لا ولا فشلنا، كيما يقولوا مازال الخير القدام وتستمر الحياه. وكل واحد ثاني عنده حقه، وبالك صح العبد يغفل وينسى، بصح اللي راه الفوق جامي يغفل وجامي ينسى، وكل واحد راح يلقى ان شاء الله حقه مادام شايد في ربي. فوالا حبوباتي، نتمنى بلي الميساج تاعي لحقكم، وثاني راح تشوفوا لي شوز دون فاسون بوزيتيف مهما يكون. ودوكا رانا دخلنا لهذاك المغازان اللي قلت لكم ماروكان ما شاء الله فيه كلش. فوالا ان بو دو تو، حوايج تاع الدار وثانيك الماكله وكلش هنا يعني حالات. وكاين جوست حاجه اللي ما عجبتنيش بزاف، سي ستادير سي با مون ستيل، سي لا ديكوراسيون تاع الدار. صح دي فوا هكاك تقدري تلقاي حاجه شابه هكا توت مينيونيتو، بصح ماشي بزاف طون زون طون فريمون، وثاني يغلي شويه. يعني كاين جوست دي تروك اللي تلقايهم à des prix vraiment très raisonnables، بصح لو ريست ça reste un peu cher. وهذوك لي باني شتوهم شحال شابين فريمون، مي باغ كونطخ كيما قلت لكم غاليين. هكذاك ا بوبري الباني 12 اورو. وهاي لي كاطو ثاني اللي بيعها جو تروف كو سي ان بو سكري. انا كيما تعرفوني نحب ندير الكاطو تاعي في الدار طون زون طون هكا، نحب نشري تاع برا. وفوالا حبيباتي، وهذا المغازان جاي في افنيو فلوندر في ستالينغراد. والغيون هذا اللي نحبه بزاف هو لي غيون تاع الكاطو، فيه كلش. يعني واش تحبوا ديروه، واش من نوع الكاطو اللي تحبوا ديروه راح تلقاو هنا واش يلازم له. فيه هكا دي كاكاوات، فيه اللوز، فيه الجلجلان، فيه نوات كوكو، enfin tout ce que vous voulez. وهذا الغيون تاع الاخر دار نقول انايا باسكو فيه كلش واش تقدروا كاع تيماجينيو تاع الدار. ودوك ما راحش نطول باش نروح، طلما راهي ديجا بدات تطيح. وثانيك هذاك هو باش نجيب بناتي من البسيط. هنايا خلاص ولينا ريكوبيريت بناتي، وهنايا خليتهم يلعبوا شويه تحت الدار. على بالكم وليدي يموت على هاد الحاجه، ما باليش علاه، مي كي نحطوه هنا تقولي ما باليش انا وين ديته. دونك كوم ما ديتوش بلا بوسيت، خليته يلعب شويه هنا مع بنتي الصغيره. Va jouer avec ton frère, vas-y. ودوكا رانا طلعنا للدار خلاص. حبيت برك نوري لكم الحوايج اللي شريتهم من عند هذاك البازار. ما شريتش بزاف حوايج، شريت برك هذاك البونبون اللي شفتوه نموت عليه، بنين بزاف ومليح ثاني بور لا ديكوراسيون. وشريت هاد النواد كوكو، ما على باليش شحال فيها، بصح لارجمون موين شير كو تشريها من لي ماغازان واحد اخرين. شريت ثاني هاد لي بول عجبوني بزاف خاطرش ماشي مولفه نلقاهم، اون بليس دو سا الموتيف تاعهم نموت عليه. كنت هكا نيماجيني دي بتي بول، دونك كوم لقيتهم اون بليس هادو مرخص 1.50€ الواحد، دونك جبت فيه 4. ولقيت تانيك هاد كيفاش يقولوا لها لا غورد. فوالا لبنتي الكبيره كنت حابه نشري لها وحده، ولقيتها 1.95€. و جو تروف كي مينيون، دونك فوالا جبتها معايا. ودوكا رايح نروح ندير العشاء.
كان عندي هاد الشي فلوغ ابوبري هكذاك 3 ايام ولا 4 ايام، خفت يفسد لي، وهنايا جبدتو قبلت نديه به واحد لو غوبا اللي يجي فريمون بنين. هنايا دونك بديت ديجا نغلي فيه، ماشي بزاف، ماشي حتى يذوب هكاك، غير يبدا شغل يطيب شويه خلاص نحيه. وهنايا راح ندير اون صوص بلا فيوند اللي راح تجي فريمون روعه يا البنات، نقول لكم لازم تسيوها. شوفوا سهله بزاف. راني هنا درت برك البصل يتقلها، ومن بعد درت له مغرفه كبيره تاع الطوماطم. سمحوا لي على ليماج باسكو هنا ما فقتش ندير الفلاش، صحاب بخير رايح ناكتيفيه. فوالا تخليو كلشي يتقلاو، ومن بعد تضيفوا له هنا 2 حبات تاع طوماطيش مسكفجين وتخليوهم تانكي يتقلاو شويه، وتحركوا له تو بيان سور. ومن بعد غير تشوفوا هذيك الطوماطيش خلاص تقلا، ضيفوا لها شويه تاع الماء ماشي بزاف، قيس برك ما يطيب هذاك اللحم، وتغطيو بيان سور لا كوكوط تاعكم باش يطيب بيان اللحم هذاك. وضفت لها كوميبيس الملح بيان سور، درت لها 2 ورق تاع الروند، ودرت لها البوافغ نوار مع البابريكا، وهذا ما كان جوبونس لي درت كوم ايبيس. كوم ايبيس زدت له تانيك لا كانيل، سمحوا لي البنات نسيت ما قلت لكمش. وزدت له تانيك شويه تاع الحميصه خاطرش ما ناكلوهاش بزاف، هكذاك شويه برك باش تطلق شويه من البنه. وثانيك شويه تاع ثوم هكذاك 3 ولا 4 حبات اللي سكرفجتهم بيان سور، وهذا ما كان. وفي فلافان كاع كي طابلتو زدت له مغرفه كبيره تاع الفارينه باش تجي لاصوص تاعي عاقده. ونتمنى بلي راح تسيو هاد البلا خاطرش على بالكم بزاف بنين وخفيف. انا درتو بزاف في رمضان هذاك اللي جاز، وكل ما نديرو يعني ما نعياوش منه. ودوكا رايح نكومبانيه بالشيف لوغ هذاك اللي شفتو في الديبي. هنايا راني كسرت 3 حبات تاع بيض، زدت لهم شويه تاع الحليب مع شويه تاع البوافغ نوار مع بيان سور شويه تاع الملح، ورايح نخلطهم كلش. ومن بعد رايح نجوز هذاك الشيف لور فيه، ونعاود نجوز له شويه تاع الفارينه باش نروح نقليه. جوبونس بزاف منكم اللي يعرفوا هاد لا غوسيت، خاطرش انا شفت من البكري كنا نديروها في الدار، كنا نقلو بزاف الشيفلوغ. باغ كونطخ ما كناش نديرو هاد لاصوص. انا لي شغل ماشينيتها هكذا في راسي، قلت علاش ما لا كومبانياش بهاد لاصوص، راح يجي انكور ميو. اي فيكتيفمون جا بنين بزاف كما قلت لكم. نتمنى بلي راح تسيوه. وهذه هي الفيديو حبيباتي، نتمنى بلي عجبتكم. مازال ما وريتكمش البلا بصح حتى وقتاش نكمل. دونك هذه هي لاصوص كيفاش جات، شوفوا لي جات جوست مانيفيك، جات ثقيله. فوالا حبيباتي، هذه هي فيديو تاع اليوم، نتمنى بلي عجبتكم استفدتوا منها. يا لو كان بحاجه صغيره ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو لي بزاف روحكم، نحبكم والى الملتقى. باي.